بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذه الحلقة الثانية التي سنتعرف فيها على الخطوات اللازمة الضرورية للمعرفة باللغة العربية أو الإنجليزية أو بأي لغة من اللغات الجديدة. لعلكم تتذكرون ما قلناه في الحلقة الأولى عن الخطوة الأولى، ألا وهي القراءة للكتب العربية الأدبية مع النظام والترتيب والرعاية بالمستوى الذي أنت فيه. تعالوا بنا نتعرف ونتعلم عن الخطوة الثانية للمعرفة بأي لغة من اللغات الجديدة. الخطوة الثانية وهي الاستماع للغة أو الإصغاء إليه. هنا قلت الاستماع والإصغاء إلى اللغة ليس السماع، فإذا هناك فرق كبير بين السماع والاستماع والإصغاء. السماع يكون بقصد ومن دون القصد، أما الاستماع يكون بقصد ومن أجل الاستفادة، أما الإصغاء يكون فيه التركيز والانتباه. فإذا أردت أن تستمع إلى اللغة العربية أو الإنجليزية أو أي لغة أردت أن تعرفها، لازم عليك التركيز والانتباه والقصد، ثم أن يكون هذا الاستماع بالتدريج والنظام والرعاية بالمستوى الذي أنت فيه. فإذا بدأت أن تستمع إلى اللغة العربية فلازم عليك أن لا تبدأ بالاستماع إلى المحاضرات القيمة العلمية أو الخطب العربية الأدبية أو المقالات العربية الأدبية أو المواد الدراسية الصعبة، لأنك إذا بدأت بالاستماع إلى هذه الأشياء لا تستطيع أن تفهم شيئا. فعليك أن تبدأ بالقصص العربية الأدبية الصغيرة السهلة، حيث تكون فيه اللغة سهلة الفهم وجديرة للإدراك، وأن تكون هذه القصص العربية الأدبية السهلة مملوءة بالتعبيرات غزيرة بالمفردات، حيث حينما تنتهي من الاستماع إلى أي قصة من القصص تكون المفردات والتعبيرات والمصطلحات والألفاظ العربية تتخزن في ذاكرتك وتستفيد بها عند التكلم والمحادثة مع أحد. ثم بعد الانتهاء من الاستماع إلى أي قصة أو حلقة أو كرتون العربي لازم أن تعيده، لازم أن تراجعه، لأن المراجعة والإعادة أكثر نفعا وإفادة من البداية للحلقة الجديدة، من البداية للقصص العربية الجديدة. نعم، أعرف جيدا حينما تبدأ من الاستماع إلى أي قصة عربية أو مسلسلة عربية أو كرتون عربي لا تستطيع أن تفهمها في بداية الأمر، بل تستطيع أن تفهم فقط 30% أو 20%. فلا تقلق ولا تنزعج، بل عليك المداومة والمواظبة والاستمرار، لأن المداومة والاستمرار يفيدك في نهاية المطاف بأنك تستطيع أن تفهمها كل القصص التي سمعتها. فخلاصة الكلام، الخطوة الثانية للمعرفة بأي لغة ألا وهي الاستماع إلى اللغة إلى قدر الكفاية. والسلام عليكم ورحمة الله.